السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم Graconor TV أجد تعلم الفرنسية. درس اليوم l'impératif des verbes premier et deuxième groupe. Donc شفنا la conjugaison ديال les verbes ديال premier et deuxième groupe au présent de l'indicatif. شفناه في l'imparfait, le futur, le passé composé. Maintenant l'impératif présent ou bien le présent de l'impératif. Toujours partant d'un exemple. نبداو بواحد المثال باش تبان لنا الصورة ونفهمو مزيان. Qu'est-ce que c'est que l'impératif? Qu'est-ce que c'est que l'impératif? Je ferme la porte, dit le fils. Je ferme la porte, dit le fils. Oui, finis ton travail et ferme la porte, demande la maman. Et là, je fais la première phrase. Je ferme la porte, donc c'est une phrase interrogative. Point d'interrogation à la fin. La deuxième phrase. Finis ton travail et ferme la porte. Point d'exclamation. Ce n'est pas une phrase exclamative. C'est une phrase exclamative. لأن شفنا la phrase exclamative في الدرس ديال لي تيب دو فراز. يمكن لكم ترجعوا للدرس باش تزيدوا تستافدوا مزيان. كتعبر لنا على ان سونتيمون ولا اون ايموسيون. هنايا ما عندناش، هنايا عندنا ferme. Donc la maman donne un ordre. La maman donne un ordre à son fils. Finis ton travail. Ferme la porte. كتعطيه أوامر. Donc c'est une phrase impérative. C'est une phrase impérative. نشوفوا داك الكلمات اللي مكتوبين بالأحمر. Ce sont des verbes. Ce sont des verbes. Je ferme. Finis. Ferme. Donc ce sont des verbes. Ce sont des verbes. من la terminaison ديالهم كتبين لنا على أنهم ماشي بحال بحال. Ce ne sont pas du même groupe. عندنا des verbes عندهم la terminaison différente. Donc ils seront de différents groupes. De différents groupes. هذوما les verbes اللي عندنا. Je ferme. Deuxième verbe. Ferme et fini. إلا شفنا مزيان البروميير فيرب مع لي دو زوتر فيرب. داك الفعل الاول مع جوج الافعال التاليين. شنو هو الفرق اللي كاين تمايا؟ الا لاحظتوا جيدا على الفيرب الاول عنده البرونون بيرسونيل، بينما الاخرين ils n'ont pas de pronom personnel. ما عندهمش pronom personnel وما عندهمش حتى لو سوجي. ما كاينش شي جروب نومينال سوجي اللي قبل منهم. il n'y a pas de groupe nominal sujet اللي كيدير داك الفعل. اذا هنايا الفاعل ما مذكورش في الجمله. اذا الفاعل غير مذكور. ما هو لا برونون سوجي ولا جروب نومي سوجي ولا ان فيرب الانفينيتيف كما شفنا في الدرس ديال الدرس اللي من قبل. اذا خصكم ترجعوه وتراجعوه مزيان ديال الجروب نومينال سوجي والجروب فيربال. حنا هضرنا على هاد الامور هذه. داكشي باش كنصحكم انكم دائما ترجعوا الفيديوهات السابقه. اذا je ferme. اذا اللي شفنا هاد لو فيرب هذا il est à quel temps? il est à quel temps? شنو هو الزمان ديالو؟ je ferme هو دابا الان في الحاضر في المضارع. je ferme. donc c'est un verbe qui est conjugué au présent. c'est un verbe qui est conjugué présent. إلا سولت واحد السؤال اش من جروب هذا؟ فين خصنا نمشيو نشوفو؟ غنشوفو داك الحرف الاخير، داك الحروف الاخرى لا تيرمينيزون. هذا عندنا جو كيتسالى ب او. دونك سي لو بريزون. دونك غادي يكون راه باين تمايا لا تيرمينيزون ديالو. دونك هذا شنو هو؟ سي ان فيرب دو بروميير جروب. لان لي فيرب دو بروميير جروب قلنا شنو كياخذوا في لا تيرمينيزون ديالهم؟ او، او اس، او، او ان اس، او زد، او ان تي. هذا الدرس راح شفناه في لي جروب دو فيرب. يمكن لكم ترجعوا وفي لا كونجيغيزون ديال لي فيرب ديال بروميير جروب او بريزون دو لانديكاتيف. خصكم ترجعوا باش تفهموا مزيان. نشوفوا دوزيام فيرب. ferme. ferme. اغلق. شنو هو لو طون؟ شنو هو الزمن؟ فوقاش غادي الام امرت الولد ديالها يغلق الباب؟ الان في المضارع. دونك سي دو بريزون. سي دو بريزون. فيني. انهي عملك. فوقاش كتعطيه الامر؟ واش يدير العمل البارح اولا غيديرو حتى الغدا؟ لا، انهي عملك الان. الامر تعطالو دابا في هذا الوقت هذا في الحاضر في المضارع. دونك
c'est du présent. C'est le temps du présent. Donc هاد لي فيرب هادو كلهم في لو بريزون. ايوا علاش حيدنا لهادوك علاش حيدنا لهادوك برونون بيرسونيل والاول بقى عنده برونون بيرسونيل. هادو ما عندهمش لو سوجي، هادو لو سوجي كاع ما مذكورش في الجمله. هنايا عندهم نفس لو طون ولكن ما عندهمش واحد الحاجه بحال هي لو مود، الصيغه. اذا هادو مذكورين الفعل الاول عنده واحد الصيغه معينه، رحنا شفناها لو بريزون دو لانديكاتيف. لو بريزون دو لانديكاتيف كنسميو دونك لو طون هو لو بريزون ولو مود هو لانديكاتيف. دونك لو طون الزمان هو الحاضر والصيغه لانديكاتيف. ما كنعطيش شي امر، لا. اذا تما عندي لانديك دونك لانديكاتيف. بينما في لي دو طون الاخرين، في داك لي دو فيرب الاخرين كنعطي واحد الامر، الصيغه ديال الامر، لو مود ديال الامر. لو مود ديال الامر في اش من زمان في لو طون ديال المضارع. اذا نفرقوا ما بين لو طون و لو مود. اذا عندنا لو طون هو البريزون، رحنا شفنا داك لي طون، رجعوا للدرس ديال داك لي طون دو لا كونجيغاسيون، خصكم ترجعوا باش تفهموا مزيان. اذا عندنا لي طون، قلنا البريزون الفيتور والباسي. ولي مود عندنا بزاف ديال لي مود، كاين بزاف ديال لي مود، بزاف ديال الصيغ. من بينها هاد الصيغه هادي اللي كنشوفوا دابا اللي هي لامبيراتيف، يعني الامر، صيغه الامر في المضارع، صيغه الامر في المضارع. اذا هذا هو الدرس ديال اليوم، هو صيغه الامر في المضارع او المضارع بصيغه الامر. اذا لامبيراتيف le présent de l'impératif. Le présent de l'impératif ou bien l'impératif présent. Et dans le mode, هو الصيغة ou le temps هو le présent. Dans le mode الصيغة يعني l'impératif ou le temps هو le présent. Et dans le présent de l'indicatif. Et dans نشوفوا هذاك plutôt le présent de l'impératif. عندنا ferme, c'est un verbe du premier groupe. Ou fini, c'est le verbe finir, le verbe fermer du premier groupe. Ou fini, c'est un verbe du deuxième groupe, le verbe finir. واش عندهم نفس la terminaison في le présent de l'impératif présent؟ لا، ما عندهمش نفس la terminaison. علاش؟ لأنهم كينتميو لمجموعتين مختلفتين، إذا ما يمكنش ياخذوا نفس النهاية، نفس la terminaison، إذا كتبدل. إذا غادي نشوفوا كيفاش كنديرو نصوغو لامبيراتيف بريزون ديال لي فيرب ديال البروميي جروب وديال الدوزيام جروب. اذا الا خدينا البروميي جروب المثال ديال فيرمي، المثال ديال فيرمي. اذا غادي نشوفوا واحد الخصوصيه اخرى كاينه عند لامبيراتيف، هو انه ما كيتصرفش مع جميع الضمائر، ما كيتصرفش مع جو تي و ايل و نو فو كاملين، لا، كيتصرف غير مع 3 ديال الضمائر. شكون هما هاد الضمائر؟ كاين تي ou nous ou vous. Deuxième personne du singulier, première personne du pluriel ou deuxième personne du pluriel. إذا هما 3 ديال الضمائر، يعني ديال المخاطب، أنت ولا أنتي، وكاين نحن ديال المتكلم، وكاين ديال أنتم. إذا هادو هما اللي كنعطيوهم الأمر. إما كنعطي الأمر لشي واحد كنخاطبو يكون ذكر أو أنثى، مذكر ولا مؤنث، أنت ولا أنت، أو لا كنهضر مع المجموعة اللي كنتمي ليها أنا، أو لا كنخاطب واحد المجموعة أخرى. إذا هادو هما 3 ديال الضمائر. ولكن هاد الضمائر، هاد لي برونون بيرسونيل ما كنكتبوهمش، ما كيتكتبوش، كنقولش tu fermes، لا. إلا قلت tu fermes غنوليو في البريزون دو لانديكاتيف. في البريزون دو لامبيراتيف ولا في لامبيراتيف بريزون كنحيدو لي برونون بيرسونيل وما كاينش لو سوجي، ما كاينش لو سوجي، كنفهموه غير من خلال الفهم ديالنا الجمله. اذا شنو كنديرو؟ اذا عندنا غير 3 هي ferme fermons fermer. ferme هي انت اغلق، وحنايا نغلق يعني بالامر لنغلق الباب، اغلقوا الباب. ferme fermons fermer. اذا الطريقه بسيطه. شنو كنديرو؟ بالنسبه للدوزيام جروب نفس المنظر، كيكونوا عندنا 3 ديال لي برونون بيرسونيل هما اللي كنصرفوا معاهم، ولكن ما كنكتبوهمش. الا خدينا لو فيرب فينير
fini, finissant, finissez. Fini, finissant, finissez. إلا شفتو بالأزرق هذاك هو لو غاديكال وهذيك الآخر هي لا تيرمينازون ديالو. إذا شنو كناخدو؟ كنحيدو داك أو آر، شنو كيبقى لنا اللي بالأزرق هو لو غاديكال. شنو كنزيدو له؟ أو أو إن إس أو زد. كنزيدو له أو مع تو أو إن إس ديال نو و أو زد ديال فو على حسب لا بيرسون اللي كنخاطبوها وكنعطيو الأمر ليها. بالنسبة للدوزيام جروب عندنا لو غاديكال بلس اي اس اي سون اي سي. الا شفتو بالنسبه للدوزيام جروب تقريبا ما كيتبدلش ما بين البريزون دو لانديكاتيف و البريزون دو لامبيراتيف، ما كاينش شي تغيير. بينما في البروميي جروب تو في البريزون دو لانديكاتيف كياخد اس، ولكن هنا كنحيدو داك اس. اذا حنا غادي نعقلوا على القاعده لو راديكال بلس او او ان اس او زد. وبالنسبه للدوزيام جروب لو راديكال بلس اي اس اي سون اي سي. اذا يمكن لكم انكم توقفوا الفيديو وترجعوا الحاجه اللي ما فهمتوهاش، بقاو تعاودوها تتفهموها. من بعد غادي ندوزو للتمارين لي زيكزيرسيس وغادي نزيدو نفهمو مزيان. Maintenant, passe aux exercices. Souligne les verbes conjugués à l'impératif présent. J'ai bien compris la leçon. Partons vite, il va pleuvoir. Nous jouons au ballon. Tu rends visite à ta grand-mère tous les jours. Écoutez bien ce que j'ai à vous dire. Choisis la bonne réponse. On a des phrases qui font des verbes conjugués au présent de l'impératif. تسطروا عليهم. اللي ما فيهمش l'impératif présent ما تسطروش عليها. مفهومة؟ غير le verbe. Deuxième question. Mets ces phrases à l'impératif présent. عندنا الجمل نحولوهم l'impératif présent. Tu penses à ton match. Vous arrosez les plantes. Nous réagissons vite. Tu réfléchis encore un peu. إذا عندنا هنايا جمل مصرفين في لو بريزون دو لانديكاتيف، حنا غادي نحولوهم لو بريزون دو لامبيراتيف. راح شرحت لكم قبيله شنو الحاجه اللي كتحيد ما كتبقاش، ونشوفوا لا تيرمينيزون. Maintenant on passe à la correction. وعطيو راسكم الوقت انكم تنقلوا التمرين وتخرجوه في الدفتر، عاد ندوزو للتصحيح. On passe à la correction maintenant. Souligne les verbes conjugués à l'impératif. Donc شنو عندنا تمايا؟ j'ai besoin. إذا عندنا البرونون بيرسونيل ما يمكنش يكون تمايا عندنا l'impératif، لأن عندنا تمايا l'indicatif présent de l'indicatif لأن كاين البرونون بيرسونيل. partons vite ما كاين لا برونون بيرسونيل لا والو وكيدلنا على الامر. دونك لامبيراتيف. الجمله الاخرى écoutez bien. choisis la bonne réponse. الاخرين عندنا نو او تو، دونك كاين تمايا فيهم لو برونون بيرسونيل، دونك سي لو بريزون دو لانديكاتيف. دوزيام كيستيون. شنو حيدنا؟ شنو كيبان لكم التحيد؟ اذا هذيك تو فو نو هادو كلهم حيدناهم. اذا شنو بقى لنا؟ بونس. إذا منين حيدنا تو حتى اس هي تحيد صافي. منين حيدنا تو حتى اس كنحيدوها. إلا حيدنا تو خصنا نحيدو اس بالنسبة للبروميي جروب، ولكن إلا كان دوزيام جروب كنخليو داك اي اس. في البروميي جروب كنحيدو اس. اغوزي ما كيتبدل فيها حتى حاجة. شنو حيدنا؟ حيدنا البرونون بيرسونيل. رياجيسون ما كتبدل حتى حاجة، حيدنا نو. ريفليشي حيدنا تو وما تبدلت حتى شي حاجة. اون باس troisième exercice. Écris les verbes à l'impératif présent. إذا هاد les verbes اللي entre parenthèses غادي نكتبوهم في l'impératif présent مع les personnes اللي مسطرين تحت منهم. إذا finir ton plat en silence. عندنا le verbe finir غادي نصرفوه في l'impératif présent مع deuxième personne du singulier. شنو هي deuxième personne du singulier؟ هي tu صافي. première personne du pluriel هي نو. deuxième personne du pluriel هي فو. هادو خصنا نكونو حافظينهم، راح هضرنا عليهم شحال من مرة. مفهوم؟ إذا غتشوفوا توقفوا الفيديو تشوفوا الجمل تكتبوهم وتصرفوا الأفعال في لامبيراتيف بريزون. عطيو لراسكم الوقت، كتبوا داكشي في الدفتر، نظموا الأجوبة ديالكم وندوزو للتصحيح. دونك finis ton plat. Fini. IS. Parle
E. Choisissons notre capitaine d'équipe. Vous savez? Choisissons. Écoutez bien. EZ à la fin. Écoutez bien cette chanson. Elle est superbe. Remplis ton cœur de joie. Remplis IS. Il y a le deuxième groupe. Donc, il y a un deuxième groupe. Quand on dit IS. Il y a un premier groupe. E. M'atu. Fno. Quand on dit ONS. بالنسبة للبريمير جروب. Ils sont. بالنسبة للدوزيام جروب. Vous. كنديروا EZ بالنسبة للبريمير جروب. IC بالنسبة للدوزيام جروب. Frappons à la porte. Frappons à la porte. Donc هذا c'est un verbe ديال البريمير جروب. بحال عندنا nous frappons كنحيدو nous كتبقى frappons. Travaillez bien. Vous travaillez bien. Travaillez bien. Donc كنحيدو vous وكنديرو travaillez bien. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وما تنساوش تخليو شي تعليق في النهاية ديال الفيديو. وشكرا.